الا كشخه كشوخي. هالسنة شتي كشختكم علينا. ليش؟ لان احنا دا نبدع بالتراكات اللي دا نوفرها لكم، سواء كانت مال بيت او مال طلعه. وهسه الموديلات اللي راح تشوفوها انتم راح تعرفون على جمالها وجمال الاسعار مالتها. هذا الموديل اللي انا لابسته اللي يكون بهالشكل وبهذا الجمال وبسعر كلش حلو ومناسب، والوانه بعد احلى. طبعا لعشاق اللون الابيض وفرنا لكم باللون الابيض بهذا الجمال بال quality الكلش عالي. ايضا اجي باللون الاسود، بس باعوا لي جمال الاسود اللي يكون بهالشكل. بنات على فكرة تقدرون تلبسوه بالبيت او تقدرون تلبسوه بالطلعه اذا كنتي ما محجبة. وايضا اجى باللون الاخضر. هسه نجي على الموديل الثاني، ايضا يكون بهاي النقشه الحلوة اللطيفة، موديل كلش راقي توفر به الوان اللي هو اللون الاسود، اللون الوردي مال باربيات. وبعد عندنا موديل اخير اللي يكون بهالشكل، حتى السويتر مالته يكون طويل، يعني تقدرين تلبسي هذا الموديل اذا كنتي محجبة. باعني وين يوصل، بس اهم شيء تكونين اضعف مني. هذا الموديل توفر بعده الوان، توفر باللون الابيض بس بنقشه ثانية تكون بهالشكل، واجا باللون الاسود ايضا بنقشه، وباللون الرصاصي واللون البيجي. سعرهم يكون 18,750 فقط. هذا الجمال كله سعره 18,750، والقياسات اللي انتم حابيها وفرناها لكم. هذا الموديل يكون قالب مالته كلش حلو وراقي.